خابر حسام خليه يدخل وين؟ وين حسام؟ السلام ورحمة الله. حسام وين برا؟ حسام، حسام. حسام، تعال تعال. تعال حسام. تعال. شو اسمه؟ عاشت ايدك، تسلم وليدك. عاشت. اعتقد هذا تبرع. دقيقه، خلينا نفتح مايك. ابو سلطان، ايش قد تتبرع؟ هذا دا يقول لا لا. بفوت. ابو سلطان، الو. اعتقد جاي خابر ما تبرع. ها؟ جاي. جاي جاي، ايوه. ابو سلطان، تتبرع؟ منو ابو سلطان؟ ولد عند الشركة مال عماله. طيب، ها، اتصل لي بحاتم. يا حاتم. رؤية. okay. هم سباق يعني بهاي الامور. يعني يوم نعبر 125 هم قاعدين. احنا اذا بقينا يمكم للصبح نعزل الغرفه. اذا بطاقتك ما يحتاج يسجل هذا الرقم. شلون؟ اجينا كلنا حتى نتبرع إيه، وحتى كابلنا نساعد. الشاشة. أي والله. السبب بسيط، تجمع هاي التبرعات، وان شاء الله توصل للرقم اللي هم يردون يوصلوا له، لعدد الكراسي للمحتاجين، الجرعات لاطفال السرطان، فان شاء الله يا رب نوصل للعدد اللي هم يردون يوصلوا له واكثر يا رب. ونتمنى زيارتنا يعني بها. يلا. يا فلوس. اخبارك جميلة. حبيبتي شهودات. عمري انت سباقة دائما. يا قلبي. والله. انت طبعا اجينا اليوم مثل ما قلت لكم حتى يكون ولو سبب بسيط نساهم بهذا التجمع اللي إن شاء نسويه، الله. التجمع الانساني، فاجينا نتبرع وهم نكون قاعدين وسبب حتى يعني okay. شهد، شوفي. اريد شهودة. لقطة. شوفي التجمع اللي برا. دا اشوف، اي ما شاء الله، دا اشوف. ها ابو الله. سلطان حبيبي. تفهمون انت شي رجعوا. عيني، ايش قد تتبرع؟ اطلعي من الاخير. الله يقدم البخير. احنا هسه شغل المقدس شهد. عيني. محمد الامير. يتحدى ناس. اوقف. يلا. خل افتح مايك، دقيقة دقيقه. سمع شهد. نعم. سمعني، احكي، عيده عيده. ايه. وقسم رجوع فهد وشهد. التبرع okay، ارفع عليها. بالغرفة الزجاجية وتبرع بكيك وكب كيك إلى أعوان. اريد المليون، ما اريد الكب كيك. لا. شكرا. شكرا، كثر الله خيرك، شكرا شكرا. ان شاء الله. عاشت ايدك. حاتم العاني جاي يكتب لي. سمع اسمه الظاهر، خلينا نشوف. ناخذ لنا لقطة عامة مع حاتم الجمهور. العاني، حب سليم عشد.